يلا دعونا نبدأ أو نكمل سلسلة تدريب ساو باولو البرازيلي. كنا قد تركنا الفريق بعد الخروج من كأس البرازيل على يد بالميراس، ذهاب وإياب، خسارة ومن ثم تعادل. ولدينا أيضا كما أنه تعرفنا سوية على الطريق المؤدي إلى نهائي الكوبا ليبرتادوريس، ولكن بيننا وبين مباراة الكوبا ليبرتادوريس الدور الثاني العديد من مباريات الدوري البرازيلي الدرجة الأولى. لذلك كل الاهتمام والتركيز على هذه البطولة فيما تبقى من شهر مايو، يونيو ومنتصف جولاي أيضا. يعني لازلنا في جدول مش طبيعي. يوم واحد من المباريات لا أفهم لماذا مباراتنا القادمة أمام فلومينينزي، الفريق الذي يلعب له مارسيلو البرازيلي والذي تخرج منه أيضا مارسيلو وعاد إليه. جدول الترتيب في المركز الرابع ساو باولو 12 نقطة، ولكن جريميو وسانتوس بإمكان تخطيهم إذا انتصرنا على فلومينينزي اللي لحد اللحظة من 5 مباريات لديه فقط 5 نقاط. ترشيحات تصب في صالح فريق ساو باولو. خامس رودريغيز والإصابات المتكررة، لأن استبدال خامس بكريستالدو كالعادة. إيغور فينيسيوس متعب. لدينا اللاعب الصغير في السن موريرا 12 سنة. موريرا أفضل بكل شيء من راي راموس. طيب مباراة فلومينينزي انتهت بالتعادل 2-2 بعد تقدم 2-0. ضربة قاسية جدا. الفريق يتعرض الفريق ضعيف جدا على مستوى الضربات الثابتة الدفاعية، لذلك منذ بداية الموسم تلقينا عدد كبير من الأهداف عن طريق العرضيات أو الضربات الثابتة. لذلك رح بقادم الأيام رح ضيف حصة تكتيكية أو حصة تدريبية خاصة بالضربات الثابتة الدفاعية. نروح على الكالندر، جدول المباريات أو الأيام حتى نهاية الشهر. يمكن استبدال حصة تدريبية موجودة أو إضافة حصة تدريبية. set pieces، aerial defense أيضا جيد. كل ما اللي بإمكانه إنه يساهم بتقليل الأهداف عن طريق العرضيات راح نضيفه. إذا الهوائيات راح نضيف حصة ما شايفين هون. aerial defense موجود. يوم في 2 راحة، لا راح شيل وحدة راحة وضيف حصة تدريبية. إذا الاريال ديفنس بإمكانه تحسين الرأسيات، مراقبة اللاعبين، شوي تكنيك، التركيز، التمركز، كل هذه الأمور اللي محتاجينها حتى نتخطى مشكلة الضربات الثابتة أو العرضيات. منذ مباراة سانتوس الأولى نحن نتعرض للكثير من العرضيات والأهداف عن طريق العرضيات. رح استمر بإضافة الاريال ديفانس حتى نهاية الشهر على الأقل. لدينا 4 حصص تدريبية إضافية
مرتبطة بالاريال ديفنس. طبعا خطر الإصابة قليل اللي هو شيء جيد، لن نضيف خطر إصابة من مباراة لأخرى مباشرة. المباراة القادمة على أرضنا أمام أتلتيكو مينيرو. خوان سانتوس يريد دقائق إضافية، صرح بلقاء صحفي بعد التبديلات الإجبارية أنه اللياقة لا تسمح بالاستمرار. مثل ما نحن سوف أدخل نيفيس، لاعب أيضا صغير في السن، بابلو مايا، لوان، لوكاس مورا، مايكل أراوخو أيضا مرهق. أراوخو خليني أشوف إريك، صراحة حابب اختبر إريك. والمباراة أمام أتلتيكو مينيرو انتهت 1-0، مباراة مغلقة جدا. كانت الفرصة الأولى التي تحصلنا عليها كانت بالشوط الثاني بعد الساعة من اللعب. تخلل المباراة ضربة جزاء لأتلتيكو مينيرو عندما كانت النتيجة 0-0 تصدى لها رافائيل، ومن ثم استطعنا بعدها بدقائق تسجيل هدف وحيد باللقاء تحصلنا من خلاله على 3 نقاط. مباراة صعبة جدا، دوري برازيلي يبدأ بشكل صعب بعد 7 جولات. نحن في الصدارة، ولكن فلامينغو بالخلف قد يتصدر بفارق 4 نقاط إذا ما انتصر بمبارياته المؤجلة. وكيل أعمال رودريجينيو يطالب بعقد أفضل. يعني صحيح رودريجينيو يحصل على مباريات أو دقائق لعب ويؤدي، ولكن مش لدرجة إنه نرفع. رح أرفض، رح نشوف كيف. جميل. إذا رفضنا تجديد العقد، ورودريجينيو قام بإقالة وكيل أعماله مباشرة. ومن ثم جاء إلي العزيز رودريجينيو بده يتناقش بخصوص الموضوع. رح أحكي مع رودريجينيو مباشرة. عم يقول إنه يشعر إنه يستحق عقد جديد يعكس أهميته بالفريق. بالاحتمالات، احتمالات الإجابات موجود 2 بروميس. إذا اخترنا أن نجيب بأحد هذين الاحتمالين فهذا سيعتبر وعد علينا الإيفاء به، وإلا رح يصير في مشاكل كبيرة مع اللاعب. رودريجينيو. طيب رح أقترح عليه أنه نحط أهداف يستحق من خلالها إذا حققها عقد جديد. وهيدا الاحتمال هو احتمال فقط بل يعني لم يكن موجود بالنسخ السابقة من اللعبة، بل تمت إضافة النقاش مع اللاعبين ووضع أهداف في الفوتبول مانجر نسخة 2024. فإذا اقترحنا عليه أنه نحط أهداف، ولكن ما عجبه لأنه يعتقد أنه حقق الأهداف منذ فترة بالفعل. والله صراحة أحب هذا اللاعب، كلما دخل كلما عامل فارق. راح ضغط علي الأخ رودريجينيو. راح نشوف، راح نعطيه عقد، يعني مش شرط يكون العقد بمبلغ كبير من المال. دعونا ندخل في نقاش ومفاوضات مع رودريجينيو. إذن انتر كونترا نيغوسيشن، إذن دخول في مفاوضات لتجديد العقد. ورودريجينيو هو من يمثل نفسه اليوم في المفاوضات لتجديد العقد، لأنه أقال وكيل أعماله منذ أيام فقط. يقترح علي أنه نجد فريق لإعارته لكي يتحصل على وقت للعب. أنا إذا بدي جدد لرودريجينيو سيكون، أعتقد أنه هذا خيار جيد. يعني أنا بدأ بالراتب اللي يطلبه ولا يوجد مصروف أو لا يوجد مكافآت لوكيل الأعمال لأنه مش موجود، فهذا سيوفر علينا بعض الأموال. سوف أرفع مكافأة الظهور وصناعة الأهداف، شوف إذا رح يعجبه، خفض طلباته. إذن توصلنا إلى اتفاق مقبول جدا مع رودريجينيو. المباراة القادمة ستكون أمام مين؟ ستكون أمام انترناسيونال، ورافائيل انصاب لي 3 أسابيع ولكن لدينا الحارس
جندري سيكون هو البديل. جالوبو غير سعيد ويطالب بذهاب لإعارة، يعني من حقه لأنه لا يشارك كثيرا ولكنه لاعب جيد جدا. ربما أعطيه دقائق أكثر منذ الآن حتى نهاية الموسم. فلامينغو في أول مباراة مؤجل انتصر وتصدر، لديه أيضا مباراة أخرى مؤجلة. يلعب اليوم أمام فلومينينزي اللي عرقلنا بتعادل. إذا رافائيل المصاب جندري، تفضل يا حبيبي. وسنعود إلى التشكيلة الأساسية مع إيغور فينيسيوس، بابلو مايا، نيستور وأراوخو. سأبقى بمايكل مكان لوكاس مورا، وسنرى كيف ستسير الأمور. لوسيانو يعود أخيرا. سأدخل بخماس مكان كريستالدو، أفضل بكثير. خامس رودريغيز على الصعيد الذهني لاعب بخبرة كبيرة ومسيرة رائعة. والمباراة أمام انترناسيونال على أرض انترناسيونال. اركض فينيسيوس بلا أخطاء لأنه معه بطاقة صفراء. لاحظت انه التكتيك المتبع بالضربات الثابتة دفاعيا هو يعني دفاع المنطقة. لا اريد دفاع. الله يا الله، مايكل، اصابة لمايكل. لوكاس مورا جاهز للدخول. كنت اتكلم عن دفاع المنطقة بالضربات الثابتة. لا اريد دفاع منطقة بشكل كامل، اريد مزيج بين دفاع المنطقة و دفاع لاعب. سوف أرى بالتفاصيل بعد المباراة. قد تكون إحدى الأسباب لتلقي أهداف من ضربات ثابتة أيضا. مش عاجبني الوضع. خطاب سيكون قاسي شوي بغرفة تغيير الملابس. لا نخلق عدد كبير من الفرص بالمباريات الأخيرة. خامس رودريغيز صانع للعب. بابلو مايا، نيستور. أراوخو لا يقدم الكثير. خوان سانتوس تفضل. أداء سيء. حلوة منك، روح. هدف بلياردو. برافو يا شباب. إيغور فينيسيوس متعب، على الأرجح متعب. ويلينغتون أيضا. هدف. يخرج بسهولة لاعبي فريق انترناسيونال من الضغط. خلص شيله. كيف بشيل هون هلا؟ مباراة سيئة جدا كانت تماما انترناسيونال، وخسارة 3-1. الأمور سيئة جدا على الناحية الدفاعية، وهجوميا لم نخلق عدد مناسب من الفرص. اليوم قبل مباراة غريميو سوف أشرك كريستالدو رودريغيز بنفس الوقت لإراحة نيستور. طبعا لازلنا بمشكلة إراحة اللاعبين وتدوير اللاعبين، لأنه ضغط المباريات غير طبيعي.